محمد ومريم ومعاذ اه. ماتوا في الشقة هناك هم. اه. ماتوا. اه. بقول لك ماتوا. بابا. لا ما تقولش كده. روحوا لهم الشقة هم ماتوا هناك. لا لا لا. من ساعة ما اتخلقت البشرية وابتدت الجرائم تحصل، وكانت أول جريمة في الكون هي قابيل يقتل هابيل، والإخوات قتلوا بعضهم، وساعتها كان الغراب يدور إن هو إزاي يدفن أخوه. لكن جريمة النهاردة كانت غريبة شوية، لأن هنا الأب قتل ولاده التلاتة، ومش بس كده كمان قتل مراته، وده اللي هنعرفه في حلقتنا النهاردة. بس قبل شيء متنساش تعمل لايك وشير وتنزل تصلي على النبي. وأهلا بيكم في حلقة جديدة في برنامجكم ديستوبيا. النهارده مدينة تبرع وتحديدا محافظة الدقهلية بيصحى على خبر مفجع جدا، وهو إن الأب اللي اسمه عصام بيقتل ولاده التلاتة وكمان بيقتل مراته. والحكاية ابتدت لما أم عصام جالها تليفون منه وبيقول لها ألو مريم ومعاذ ومحمد، فالأم بترد عليهم بكل استغراب وبتقول له مالهم، فبيقول لها ماتوا. فالأم بتعجب وبتقول له إيه؟ بيقول لها ماتوا. فالأم في اللحظة دي بتنهار ومش مصدقة اللي ابنها بيقوله، عشان بعد المكالمة دي عصام يروح يرمي نفسه قدام القطر وينتهي. طب ايه اللي حصل؟ وده اللي هنعرفه دلوقتي. عصام كان متجوز واحدة قبل كده، والناس كلها كانت بتحلف بأخلاقه وإن هو كان دايما بيحب ولاده وإن هما كانوا أغلى حاجة في حياته. بس مراته اللي ماتت وهي بتولد ابنها الأخير ده ماتت، ومن بعدها عصام كان دايما بيدور على ست عشان خاطر تراعي ولاده مش عشان تراعيه هو. وده اللي كان بيدور عليه عصام لحد ما وقع في مراته دي واتجوزها. وفعلا كانت الناس كلها بتشكر في اخلاقها، وكانوا بيقولوا فعلا ونعم الاختيار، وانها كانت فعلا بتخلي بالها من ولاده بالفعل وكانها ولادها. بس الكارثه هنا ان الناس اتفاجأت ان عصام قتل ولاده التلاتة اللي عمرهم يتراوح ما بين ال6 ل10 سنين. ومش بس كده، ده كمان قتل زوجته. ودي الحادثه اللي هتخلي عقلك مش مستوعب اي شيء بسبب تفاصيلها وبسبب خطوات الجريمة. لأن الحكاية ابتدت لما عصام راح لمراته في محل الأدوات المنزلية، وهناك عصام اداها 15 طعنة، وبعدها طلع على بيته وعند عياله وقعد يقتل فيهم واحد ورا التاني، وبعدها بيهرب ناحية سكة الحديد القطر ويرمي نفسه قدام القطر. بس قبل ما يعمل كده كلم أمه في التليفون وبلغها إن أحفادها التلاتة ماتوا وإنها تروح تشوفهم، وبعدها عصام يرمي نفسه. واللي يخليك مدهوش أكتر إن عصام نزل نعي على صفحته بصورة ولاده التلاتة، والتعليقات كانت من الناس القريبين منه إن ده مستحيل يحصل، ده عصام روحه في عياله التلاتة. ولما تشوف صورة عصام هتشوف قد إيه إن صورته بتدل إن هو شخص محترم سمعته كويسة بين الناس، وإنه ما تخلاش عن عياله ورماهم وخلاهم متشردين. ومن صور الأطفال هتلاقيهم لابسين كويس وكمان بيخرجهم وبيفسحهم. طب ايه اللي حصل؟ ليه يرتكب جريمة غامضة وبشعة بالشكل ده؟ صوت عصام في المكالمة مع والدته وهو بيبلغها بخبر موتهم كان في قمة الهدوء والثبات الانفعالي، مع العلم ان مالوش اي سابقة مع الادمان او خلافه. علامات استفهام كتير، فقضية اتقفلت بكل افرادها، لان ببساطة مفيش حد باقي من الاسرة. والمعجزة ان مراته بعد 15 طعنة لسه لها العمر وهي في العناية المركزة. طب ليه عصام اتصل بأمه وقال لها روحي شوفي عيالي هما ماتوا؟ كل شخص على الميديا حلل القضية بمنظوره. في اللي قال إن أكيد أمه كانت بتشتكي من مراته كتير فقتلهم كلهم وبلغها من باب إنها ترتاح من وسوستها دي. وفي اللي قال إنه أكيد اكتشف خيانة من مراته فقتلها وبعدها راح قتل عياله عشان خاف إن هما يتشردوا من بعده. وفي اللي قال إن هو أكيد دخل في سكة الدارك ويب، وده لأنه فقير ولما حس باللي عمله عقله طار منه. أقاويل كتير أهمها إنك تدعي وتقول اللهم عافنا مما ابتليت به غيرنا، وتحترم مصائب الناس وما تقعدش تنشر في إشاعات وخلاص، لأن الأرواح دي دلوقتي ما بين إيدين ربنا والله أعلم بيهم، وربنا يكفيكم شر فواجع الأقدار. انت بقى ممكن تتخيل أو تتصور ليه عصام يعمل كده في ولاده ومراته؟ لو انت شايف تصور واقعي للحدوتة أكتر انزل اكتب لنا في الكومنتات تحت، واشوفكم في حلقة جديدة في برنامجكم ديستوبيا.